السلام عليكم أزول فلاون، أهلا وسهلا ومرحبا بكم محبين وأنصار شبيبة القبائل في آخر أخبار شبيبة القبائل. طبعا لما سمعنا بن الشيخ يتكلم على بودبوز، قال لك هل بودبوز يقدم في مستوى جيد أمام هذا الجمهور الخرافي؟ طبعا تكلم عنده وتكلم عن بودبوز، قدم الآراء تاعو ومد رايو فيه، وباللي قال باللي راهو مستوى ناقص، ولو كان المستوى تاعو عالي ما كانش يجي لشبيبة القبائل. لما نادته شبيبة القبائل في أعز شبابه، كي كان يلعب صح البالون ما حبش يجي، ولما صراحة كبر كيما حنا نقولوا وراحت عليه جا مع شبيبة القبائل. راح نسمعوا إن شاء الله تصريحات تاع بن الشيخ. لعب بودبوز، كي جابوا بودبوز je pense que جابوه بسومه غالية، je pense بصحته. هل لو يدير دور كيما يلزم الحال في ملعب كيما هذا، في فريق كيما هذا، في public كيما هذا؟ donc نقولوا لهم هذه يا اخي، هذه كان حاجة واضحة تسمش، ماهيش مخبيه هذه. Non mais انا حبيت نولي لواحد déclaration تاعك علي لما تم الحديث على انه هذا الموسم شبيبة القبائل راح تستقبل في ايت حمد. نتذكر جيدا في حصة بالمكشوف ولا 100% foot، محمد على بالي بلي يشفى ها ولا قال باللي علي بن شيخ قال هذا الملعب العام الجاي لا تلعب فيه JSK، stade كيما هذا لازم تكون عندك une équipe، الى قال هذا le terme، قالك لازم تكون عندك une équipe joueuse، يعني équipe لعابه تاع كره قدم تعرف تلعب كره القدم. قلت لي انه هذا الملعب c'est un ملعب، c'est un stade اللي لازم لك فريق يعرف يلعب كره القدم، لانه les équipes كي يجوا لتما كبير عريض، ما فيش بزاف la pression، bon la pression تاع ال public، mais gazon لازم لك لاعبين ممتازين. اذا عندك équipe moyenne ماشي تاع ما تنجمش تكون عندك تلعب. علاش هذا الكلام؟ ما تنجمش. اليوم هذا الكلام يتاكد. تعرف على ما تنجمش تكون عندك une équipe moyenne وتقابل فريق كيما السياسي، فريق كيما مولوديا، فريق كيما مانيش عارف les équipes اللي راهم نقولوا ملاح، خاطرش هما كي يجيو هاد les équipes تما راهم يصيبوا روحهم encore mieux peut-être اكثر منك، لان عندهم فريق شوية احسن منك، والملعب ما شاء الله pelouse magnifique، public، stade، donc ils sont à l'aise، l'adversaire يولي à l'aise. باش ما يوليش à l'aise لازم انت تكون تتحكم في المقابلة، انت عندك فريق يلعب. انا قلت لك عندهم la défense كاين نقائص. خلل اللي يقولوا. خلل. خلل. خلل العربية. يقولوا كاين خلل، وهذه عبد الحق هو يخدم عليها هذه، ما نجمش نقول حتى ال milieu terrain ما نجمش نقول les postes، لان باش ما نقيسو certains joueurs، كاين certains joueurs. ال public هذاك ما يغيرش شوية ال public هذاك؟ ال public اللي magnifique من بكري JSK هكذا، public magnifique، ما عندك ما تقول فيها، ويسوتوني في les فريق تاعو راهم وراه. واش تقول للبعض، على بالي بلي راح تزعف، صعب علاش يقولها، واش تقول للبعض اللي راهم يقول لك هذا الستاد ما يخرجش علينا نعاودوا نقولوا ال premier novembre؟ même نوليو السيردون، كاين سيردون كانوا داروا سيردون لعبوا فيه.